السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا، قناتكم جولة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على اللاعب الجديد ميموني، واللي كاينه معلومات قليله عليه، اللي داره وهبي بلاصة معمه. قبل ما نبداو، لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة. واولا نشوفوا اللائحة النهائية وعاد ندوزو الجزء الثاني من هذا الفيديو. هذا اللاعب الوافد الجديد ايوب ميموني او ايموني، لاعب هجوم متاخر، كيلعب بالرجل اليسرى، كيقدم les assists وكيماركي ويسجل الاهداف مع نادي فرانكفورت الالماني. داير بلاصتو، ما اختاروش الطاقم التقني ديال وهبي غير هكاك، اللاعب راه كاين وبلاصتو كاينه. نشوفوا الثانية، ولكن راه وهبي عارف شنو كيدير. والثقة والدعم للمنتخب المغربي والطاقم ديالو. حظ سعيد للجميع. كانت هذه جولتنا، والى فيديو قادم. ما تنساش دعمنا باللايك والاشتراك في القناة، والى اللقاء.